اخواننا الصحفيين، تفضلوا باماكنكم، دولة الرئيس جاي للقاعة. السلام عليكم، أتمنى إن شاء الله تكونون بخير. اليوم المجلس ناقش العديد من الأمور، وفي مقدمتها حصر السلاح بيد الدولة. هذا العنوان المضحك، حتى الدولة ظلت تستحي تقول أنه أنا حاليا جاي أحاول أحصر السلاح بيد الدولة، لأنه بصراحة لقيت أنه المشكلة مو بس مشكلة سلاح، المشكلة أنه إحنا قبل لا نحصر السلاح بيد الدولة لازم نحصر أيضا القوات المسلحة بيد الدولة، والمشاريع بيد الدولة، والقرار بيد الدولة، ونحصر الفلوس أيضا بيد الدولة. المشكلة أنه إحنا صار لنا سنوات نصيح.